अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा। اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. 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 قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. قد نبأنا الله من أخباركم. قد نبأنا الله من أخباركم. نبأنا الله. نبأنا الله. نبأنا الله. نبأنا الله. फिर से पढ़ें قل لا. قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون नहीं है, ثم تردون. मीम पे क्या है? आगे अलिफ नहीं है. फिर से पढ़ें वसयरा अल्लाहु. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم. لتعرضوا عنهم
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس रिज्स जीम पे क्या होगा रिज्स रिज्स फिर से पढ़े इन्नहुम रिज्सु व मअवाहुम जहन्नम हमजा को वाज़ेह करें जज़ाअ बिमा कानू यक्सिबून हमजा को वाज़ेह करें يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا وأجدر फिर से पढ़ें الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص यत्तखिज़ और युनफिक़ ذو और क़ु इनको लंबा नहीं करें फिर से पढ़ें ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما
ويتربص بكم الدوائر ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء دائرة السوء عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ويتخذ ما नहीं है ويتخذ ما जी फिर से पढ़े ألا إنها قربة لهم قربة لهم फिर से ألا سيدخلهم الله في رحمته سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم غفور رحيم غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه والذين اتبعوهم
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه بإحسان رضي الله بإحسان رضي الله بإحسان بإحسان رضي الله بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه अब पढ़ें والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار أنهار تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون من الأعراب इसको अब मिनल यूं नहीं पढ़ेंगे फिर से वमिम्मन ومن أهل المدينة ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم لا تعلمهم نحن نعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم ثم يردون إلى عذاب عظيم फिर से पढ़ेंगे सनुअज़्ज़िबुहुम से और आइन और हमजा को अलग अलग वाज़ेह करेंगे आइन को आइन ही और हमजा को हमजा ही जी وآخرون اعترفوا
بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا بذنوبهم ذنوبهم नहीं है और عملا صالحا وآخر سيئا سيئا फिर से पढ़ें وآخرون وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا وآخر سيئا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم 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 إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم غفور رحيم غفور رحيم إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها تطهرهم وتزكيهم بها وتزكيهم بها تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم फिर से पढ़ें تطهرهم تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم وصل عليهم وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم إن صلاتك سكن لهم سكن لهم سكن لهم والله سميع عليم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات फिर से هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم وأن الله هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.